اسمك ايه؟ اسمه ريم حاتم الشحري. ريم حاتم طاهر الشحري. قولي كده ورايا. الف باء تاء. خلي بصي لي، بصي لي، سيبك من محمد. ساء جيم حاء خاء دال زال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غاين فاء. لا فاء. بص البق الشاي، بص البق الشاي وانت تعرف. فاء. لا قولي زي اف. قولي زي اف. فاء. لا فاء. انت بتقولي ساء وانا بقول فاء. فاء. لا بص البق الشاي. بص البق ازاي. فاء. ايوه كده. قاف. بتنطق القاف من مخرج الت. طب حاضر، هديها لك من خالص. كاف. لا بصي لي هنا. طب يلا قول. كاف. ومحمد هيتصور قبلك اهو. اسمك ايه؟ محمد ايه؟ محمد حاتم طاهر الشحري. برافو عليه. قول كده. الف همزه وفتحه كسره ضمه سكون باء فتحه لا باء كسره ضمه سكون اب تاء فتحه كسره. شاطر محمد، اشطر من ريم. ضمه تو سكون ساء فتحه كسره ضمه سكون اس. يلا كملي. كاف لام ميم نون هاء واو لم ألف ياء. برافو عليها. طب قولي وياها كده. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد زي الشيخ ما بقول الحمد. برافو عليه. هو ده بتعرف احسن منك. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك. اللي هي الكافة هي بتنطق من مخرج التاء. نعبد وإياك عشان وشك يجي كويس. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. برافو عليك. ايه بقى احنا عندنا فين في ريم مخرج القاف بس اللي بيطلع من مخرج ايه الطاء. بدل ما تقول لا بصي هنا عشان نغير بس حرف القاف ونخلص بقى. طبعا بتبقى صعب جدا التعامل مع الاولاد في السن ده. بتحاول ان انت تصطنع منافسه ما بينها وما بين اخوها اللي اكبر منها. تعالى هنا. وما بين اخوها اللي اكبر منها. ماشي. برضو طبعا احنا واخدين محمد وهو كبير. تعالى اتفضل. واخدين محمد وهو كبير واخدين ريم وهي صغيره، فبنحاول ان احنا نروضها قدر المستطاع. والله الموفق والهادي الى سواء السبيل. خاص لقناه معاذ. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.